كذلك رئيس فرع كره القدم السيد منصر عمار. Ah bon. تحياتنا ليه الساعة لهنا. وفما راهو فما برشا كلام يتقال في الفيسبوك نشوف فيه، راهو عيب، ما نجيوش نمسوا الاشخاص. هذا انسان عنده عائله، خدم على روحه، فما توفيق من عند ربي. مازلنا في زوز مقابلات وثلاثة مقابلات، البطولة مازالت طويله. نحكي راهو في كم هائل من التهجم على السيد منصر عمار، لا لشيء الا فما انتدابات نجحت وانتدابات ما نجحتش، ولا مازلنا نحكيو على فريق في بداية المشوار في الرابطة المحترفه الاولى. فما اخطاء اكيد، لكن ما نجموش نمسوا الاشخاص. لا نمسوا عرض الرجال، مش معقول. حتى من باب الاخلاق. تعرف انت سيد منصر عمار من اكثر العباد احتراما واخلاقا. حد ما يتكلمش منصر، لا يخرج عليه ولا حد شيء. عنده sa manière في التسيير وعنده الحق زاد باش يفرضها بالطريقة اللي راه. نحكيو على ماناش احنا باش نقولوا كيفاش لازم يسير منصر عمار. من حقه باش يسير، ياخذ فرصته كامله. ومن حقه زاد باش ياخذ قرارات حازمة في ال senior A، ومن حقه باش يحمي هذا الصرح. وانا نرى انه الرجل هذا راهو سادد باب بلاد في فرع اكابر نجم النادي الساحلي كره قدم. هذا رايي الخاص. ربما فما نفوس مريضه. ما ما يلزم حتى حد. شوف، فما عديد الاشخاص الحقيقة زاد ما يحبوش شكون يخدم الفريق للفريق بدون حسابات تحت الطاولة وبدون علاقات وبدون، bon، كل واحد وطريقه العمل نتاعو. لكن ما نجموش نمسوا الشخص. تنجم تنتقد اداء فني، لكن ما تنتقدش او ما تمس من الشخص. وتحياتنا ليه وربي يوفقه ان شاء الله. علاش قلت الكلام هذا؟ لانه مقابله تعتبر مصيرية بالنسبة لسعد الدريدي. اذا كان لا قدر الله عثره الاداره، ما نتصورش باش نجم تواجه تواصل، خاصة عندك مقابله مهمة مع اتحاد المنستيري فيما بعد. كذلك الاجواء العامة في الفريق، وتعرف انت الانتصار راهو قادر انه يغير وجه الفريق بشكل عام. تربح مقابله تلقى فريق اخر في المقابلة اللي بعدها. donc هنا راهو لسعد الدريدي بيدو يحسب فيها، نخرج بعد الانتصار والا نقعد، لانه يعرف توا صفحات التواصل الاجتماعي والجماهير في جانب كبير منهم على الاقل ما عادش قابلين بلسعد الدريدي كمدرب. وهذا صار على حمادي الدو عملناه، ماناش تعرف copier-coller للموسم الفارط مع بعض معناها الاختلافات اللي هي السنة ربما فما امكانيات للانتداب باعتبار رفع منع الانتداب وتوفرت الاموال، ولكن malheureusement مازلنا ما كملناش الانتدابات. en tout cas مازال عندنا ل 20 سبتمبر. مازال وقت. مازال وقت. عملوا الشوات من الجولة الثامنة بدا يسجل مثلا. صحيح. لكن زاد راهو لازم تاخذ بعين الاعتبار انه الاسعد الدريدي يخمم في مستقبله ومستقبل الفريق. اذا كان تلقى انت مثلا الملعب القابسي عامل تعادل مع الترجي التونسي وعامل تعادل مع الاولمبي الباجي وربح المرسى، معناه فريق ماهوش جاي في عطله كما قال سامي. ممتاز. في المركز السابع. اقوى حاجة في هذا الفريق هي الترسانه الدفاعيه. انا شفته ضد ماتش ضد الترجي، ماتش تقريبا كامل، فريق يدافع بشراسة وببساله، عبارة يلعب في ماتش بقى. كان ينجم يربح الترجي في العديد من في الوضعيات خطيرة تحط فيها. donc حبيت نقول انه النجم الرياضي الساحلي باش يلقى اشكال ذهني في المقابلة القادمه، لانه توا الخوف باش يبدا مسيطر. وهذه الحقيقة لازم اكيد الاسعد الدريدي معناها نتمنى له التوفيق والنجاح، لانه المقابلة ذي قد تغير معناها مصيره هو وكذلك مصير النجم الرياضي الساحلي. النجم الرياضي الساحلي في المركز 12 تقريبا، معناها عمرنا ما تعودنا بالمراكز هذه. موسم الفارط صحيح صارت عثرات من الاول، لكن تغيرت من بعد النتيجه. ان شاء الله راو الاداء والنتيجه. الاداء تعني انه المدرب وراو الاسعد الدريدي من العباد.